لا رشيد صور يد الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. راني فرحان من الفرحة بزاف، أنا ما قدرتش نعبر واش راح نقول. نشكروا الرئيس نتاعنا رئيس الجمهورية على القرار اللي اتخذه، القرار الصارم، القضاء على البناء الهش، والناس هذو اللي ساكنين هنا اللي قاستهم الفيضانات. الحمد لله ولي رئيس الولاية اتخذ قرار برحيل هذا الناس المنكوبة هذه، وعلى راسهم رئيس الولاية، رئيس الدائرة، رئيس المجلس الشعبي البلدي، ربي يحفظهم ويطول عمرهم. وعندنا معاناة طويلة. والله أنايا لهنا نتحدث معاك 12 سنة، والحمد لله بفضل ربي هو راح يرحلونا ان شاء الله. يشوع عيسى الحمد لله، يعني درك كيفرج علينا ربي بالسكنه باش عقبنا. واش نقول لك، ما نقدر نحكي لك كل شيء ما وانا عندي زوج ولاد معوقين، يعني الحمد لله كيما محيين. نشكر السيد الوالي، ونشكر رئيس الدائره، نشكر رئيس البلديه. الحمد لله يا ربي كيفرجوا علينا وفرجوا على المؤمنين الكل. ان شاء الله اللي ما داش ربي يكمل له حتى هو. واش حنقول لكم، هذا هو الشكر الكبير للحكومه تاعنا اللي هزتنا. رواد ماهوش يعني ما تاع الجبل كامل يفوت علينا لهنا. هاك تشوف بعينك وتقدر تصور وتشوف، تشوف الديار لداخل كلشي ما هاو البساطات والحوايج والمطارح كلشي ديتو ما. والله الحمد لله بركة، الحمد لله كيفرج علينا ربي. الحمد لله يا ربي. نشكركم ونشكر الدولة تاعنا ان شاء الله اللي شافت لينا قداه نعام وحنا نعانيو. قد لكم سنة؟ والله انا ساعه هنا 9 سنين، 9 سنين وانا هنا، وعندي زوج ولاد مرض يعني، وانا بعد راني مريضه، مرض مزمن، القلب، لا طونسيون، السكر، كل شيء. والحمد لله بركة، الحمد لله يا ربي. نشكركم، نشكر الدوله تاعنا، والحمد لله يا ربي. عندك طلب تاع السكن؟ عندي هي 9 سنين هي الحمد لله. شكرا. سير حمول من ها فرق سير مالو كيجي يعطيه ريسورس يبان لك. انا عندي زوج ان شاء الله ربي يحفظها. يعاون خير ان شاء الله. ربي يبارك فيك، يفرح بالسيما فرحتونا. ايش راك سافا؟ واش لا ماشي مريض؟ هذا في مكتب المتر تنزل شي شويه، ما ديباسي. كان 72 فوالا 72 مليح شي فاصل شي شويه. دونك سي دي زاف تاعوا في 82 متر كاري. المنطقه الحق فيها المافيا اللي فورم الاعمال ماشي هو. كاين المنطقه معروفه ان الدواب تيجي فوق الوقت تاعو، وكما عندنا كيما لازم نمشي للوالدين يقول لهم دوز ان بون ريكورد. L'objectif c'est de distribuer l'ensemble des logements qui restent, donc à savoir 570 avant les 7 juillet Inch'Allah. قبل 5 جويلية إن شاء الله. عيد الاستقلال والشباب إن شاء الله ستوزع الحصة كاملة في ولاية في بلدية بواقي عاصمة الولاية. دونك وهذا كان مطلب تاع الجماهير تاع المواطني بلدية بواقي، والحمد لله استجبنا للطلب تاعهم، وامكاننا في ظرف قياسي اتمام اشغال الانجاز تاع السكنات هذه ووضعها تحت تصرف لجنه الدائره اللي تعمل على قدم وساق لانهاء الاشغال، لانهاء دراسه الملفات، وان شاء الله ستكون في الموعد يعني قبل مباشره بعد ان شاء الله انتهاء الامتحانات. نختار اليوم المناسب قبل 5 جويلية ان شاء الله وننشر القائمه
شاء الله حظ مساعد لكل العائلات التي ستستفيد، ونطمئن بأن هناك حصص أخرى جاري الإشغال بها. إن شاء الله ستكون هناك حصص أخرى قبل ممكن نهاية السنة ولا بداية سنة 2024 إن شاء الله، والبرنامج يستمر لتوزيع كل السكنات إن شاء الله المسجلة لفئة الولاية. الله يحفظها ربي يحفظها امين امين، وربي يخلي لنا الرئيس تاعنا ويخلي لنا الوالي والبلديه وقفوا معانا وعاونونا وكلش، والحمد لله يا ربي. وربي يفرحهم كما فرحوا. هذا مش هذا شعورك يا اما؟ مش غير فرحانه، الحمد لله. نحاو علينا الغبنه، نحاو علينا الشوك، وربي يحيي عليهم ان شاء الله الهم. امين امين. ربي يحفظ الجزائر، يخلي الوالي تاعنا، يخلي الرئيس. وربي زغليته تحيا الجزائر، الله يرحم الشهداء. ربي يعيش ولاد الجزائر ان شاء الله يا ربي. ربي يحفظهم، ربي يحفظ بلادنا، ربي يحفظ. شكرا. إذا اليوم نطبق قرارات السيد الرئيس والتي نثمنها، حيث تم إعادة إسكان 11 عائلة كانت قد تعرضت للفيضانات على فترات كثيرة، آخرها خلال 48 ساعة الماضية. الحمد لله اليوم وبفضل تعليمات الرئيس التي نطبقها في الميدان جسدت هذه التعليمات وتم إعادة إسكان هذه العائلات. بالنسبة لنا بالحي العتيق والذي كان يمثل نقطة وبؤرة للفيضانات، كذلك هناك عدة عائلات أخرى تم إحصاء أكثر من 219 عائلة على مستوى جل بلدية الولاية التي تعرضت للفيضانات، مثل قصر صبيحي، بير الشهداء، ولاد زواي، سوق نعمان، فكيرينا، الضلعة، وكذلك عدة بلدية أخرى. الحمد لله استفادت هذه العائلات كذلك من برنامج استثنائي للترميم بفضل تعليمات الرئيس وبفضل كذلك سياسة السلطات العليا للبلاد الرامية للتكفل بهذه العائلات. كذلك بالنسبة للطرقات التي تعرضت للاهتراء وبفضل هذه التقلبات الجوية، استفادت الولاية من برنامج استثنائي بفضل تعليمات السيد وزير الداخلية والوزير الأول لإعادة ترميم هذه وصيانة هذه الطرقات، وخاصة الطرق البلدية والولائية والطرق الوطنية، وتهيئة الأحياء التي تعرضت كذلك للفيضانات. ولاية أم البواقي ستستمر عمليات توزيع كل الحصص الموضوعة تحت تصرف لجان الضوائر، وآخرها اليوم تم توزيع حصة معتبرة أكثر من 200 سكن على مستوى مدينة بلدية سيغيس، وإن شاء الله سيستمر برنامج التوزيع ليشمل كذلك كل البلديات المتبقية على غرار بلدية أم بواقي عاصمة الولاية التي ستوزع بها 570 سكن قبل إن شاء الله 5 جويلية، وهو العهد الذي قطعناه للسكان، والحمد لله سيتجسد وسيستفيد سكان عاصمة الولاية ب 570، وكذلك عين البيضاء وضلعة ب100 سكن، وهكذا سيتم توزيع أكثر من 5500. تم توزيع أكثر من 5500 سكن على مستوى على مستوى ولاية أم بواقي، وهي سابقة في هذه الولاية. لم يسبق للولاية أن وزعت مثل هذا الكم الهائل من السكنات. كما أعلن رسميا كذلك انطلاق برنامج الذي استفادت منه ولاية أم البواقي في الأشهر القليلة الماضية من حصة معتبرة قدرها 1839 سكن، وكذلك 400 سكن ستنطلق بهم الأشغال قبل إن شاء الله، وسنضع الحجر الأساسي لها قبل إن شاء الله 5 جويلية 2023 إن شاء الله. كان برنامج سجل وسيسجل، وتم اقتراح برنامج خاص للتكفل بمثل هذه العائلات، وتم إحصاء كل العائلات الموجودة على مستوى المناطق الهشة وكذلك المعنية بإعادة الإسكان إن شاء الله. زغرت يما، زغرت. برا سوا عزيزة صبري رمزية
الوالي تاعنا والرئيس تاعنا والشباب ربي يحفظهم ينصرونا ربي يفرحهم